حاضرين. تفضل. في قصيدة طال عمرك عنوانها أقول العن أبو الفقر، هذا عنوانه. هي طبعا تحكي عن المال وعن الفقر، والعالم لله الحمد والشكر الآن لا بأس، يعني الآن أمورهم زينة وطيبة، لكن في بعض الناس عندهم ثراء، وفي بعض الناس أمورهم متيسرة على قد. ماشي. إيه. الله يبدل، يقول الله يبدل عسر الأيام باللي يفرج الشدات تفرج الحالي. أنت الغني وحنا لفضلك مساكين يا والي، من فضله على كل والي، يا ما سحبت الدلو مليان بالطين. طيب. بأمرك عسى يسحب قراحا زلالي. ما ينفع الإنسان كثر محبي لو كان عند الناس بالحيل غالي. غالي. يا صار ما يملك رصيدك ملايين، حتى الحليلة خاطره عنك سالي. الله الله. تلقى لها المهم عن الحال داري، تدخل وتطلع ما درى عنك والي، وتقدر على ريبك بشتى الميادين، وتفقد غلا حتى الرفيق الموالي. وإن كان لك شف بحب المزايين يصبح فؤادك من هوى الترف خالي، مالك مجالة حاس يد واعج العين. من شفت زولها قلت يا هم الآلي. هذه حقيقة وضع الأيام هالحين، المال حدد صاحبنا المعالي. الله. وسلام.